هو مرحاض عمومي اتخذته عائلة متكونة من 5 أفراد كمأوى لها بعد أن ضاقت بهم السبل ببلدية سيدي محمد في العاصمة. خاوتي دوكا راني ساكن في عبارة عن مرحاض عمومي تابع لبلدية سيدي محمد. هذا المعلم أن يكون رسولا. أنت معلمة، وينك عايشة أنت وبنتك؟ أنا عايشين في حمام في صال دوبا. داخل صال دوبا؟ إيه صح. شحال عندك كنتي في هذه الحالة؟ أنا عامين وأنا هكذا. صح. في التعليم كذا نورمالمون مطالين ولا كيف؟ ما فهمتش. في التعليم الراتب تاعنا 3 ملايين، ما يكفينا نعيشوا به، ما يكفينا نكرو به. صح. جاتنا الشتاء، الحمله تاع الشتاء هذه طرطق السور تاع الجنينه هذيك داتنا قشنا مزيان، هربنا نسانا ودراري وكدايا. دوكا راني في شهرين هنايا انا والمراه اونسانت. في الصباح نخرج دوزاني، نخرج المراه، نخرج الفراش ننشرو وكذا كيما راك تشوف. ويجي مول طوالات يحكمها بيان سور بيسكاو داير فيها مزيه تما، غير في الليل نبات فيها ومخلي لي المفتاح باش نرقد في الليل. على المراه اونسانت كاع على بالو بلي مرتي راهي اونسانت وكذايا، شغل نخلي لي المفتاح في الليل تما لازم نخرج له. عايشه في تواليت لايها راني 5 شهور ونص. مرة بالجوف صعيبة بزاف برا، تسنى كلش. لا تستغرب هذا المشهد، فهو منقول من إحدى السكنات الهشة الواقعة بحي سان بيير الشعبي وسط وهران. بين أسوار هذا الحمام المهجورة بقرية أورس الميدة ببلدية حمام بحجر بولاية عين تيموشنت، قصة عائلة تعيش ويلة الفقر وقصص الرعب، فرغم قساوة العيش بداخله إلا أن العائلة اختارت المكوث فيه على مجابهة ظلمات الشارع.